événement bi jafa ko ya pishin 2 metin on the mark Was glaubst du denn, was passiert jetzt in jetzt? Wie wird sich das weiterentwickeln mit 70% islamistischer Parteien im Parlament? Kann ich nicht einschätzen. Vermutlich muss man einfach damit umgehen. Es ist. Ja, Gott! Na? Gott ist busy? Ja, nee, Gott ist busy. Ja, nee, Gott ist busy. Ja, nee, انت تسافر انجليزي؟ ايوه يعني Gott ist busy. يعني ايه Gott ist busy؟ انت تسافر انجليزي؟ ايوه فهمني طيب كده؟ لا ده كفر ايه Gott ist busy يعني ربنا مشغول عننا كفر ليه بس واحد اداني تيشيرت هديه ولبسته ايه المشكله؟ ده تعرف المكتوب عليه الاول وبعدين ايه المشكله؟ انت اسمك ايه؟ ها؟ اسمك ايه؟ انت عايز اسم ليه؟ اسمك ايه؟ انت اسمك ايه؟ انت عايز اسم ايه؟ انت عايز اسم ايه؟ اسمك ايه؟ عايز اسم ايه؟ اسمك ايه؟ انت عايز انت اسمك ايه؟ انا اسمي حسين اهلا وسهلا عاشت اسامه انت اسمك ايه؟ حامد حامد؟ منين يا حامد؟ من مصر مصر؟ ايوه حامد ايه بقى مش معنى انت حضرتك اشتغلت فين بقى من انت لا لا استنى استنى عايز ايه عايز حامد ايه عايز ايه ده ايه ده هي دي صورتكم لا انك تيجي واحد وقت لا لا لا, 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 لا. يعني انت زعلان دي ماسونيه ايه انا ولا انا مش عارف انت لابس نيويورك ايه ها دي الحرامه ايه؟ بكره نيويورك بقى. طيب يا عم قال ايه هو انتوا كلكم بقيتوا شرطه؟ انتوا كلكم بقيتوا شرطه كده خلاص؟ لا مصر كاتب كلمه مالهاش معنى مش على فكره احنا اصلا بطلنا امن دوله يعني انتوا عاملين مش امن دوله بس احنا في اسمع غطة غطة على ربي كده انت تساعد ربي باي اساس انت كنت انت مين يعني اوريك بيت البيت لا ده انت اهبل كده معلش لا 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 بس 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 اوعى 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 يا ابني يعني ايه حريه تتكلم ما فيش ربنا وتقول لي حريه عمالك انت بتشرب عقدتي يا ابني انا حاجه مش انت اللي هتحاسبني ولا هو لا بس انت اللي هتحاسبني ولا هو بس انت عم تزعلني بس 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 الله بقى بس يا جماعه بس تشخرني وتقول لي مسلم كده غلط انا نبي عادي شيء يا الراجل ده نبي نبي يكلمك تتعلم من على انت ما تتكلمش على ربنا حتى تيجي ما تتكلمش على فكره على فكرة انت جاي تعمل بس شو كده ويستفزنا واحنا واقفين والوردة احنا حافظين وعارفين صح ولا لا هو شو الاعلام بتاعكم انا كنت هتقتل في البداية ليه؟ لابس تيشيرت اي حاجة غلط وريني وريني طب وده الاخوان بيعرفوا انجليزي يقروا؟ يا بيقروا كل حاجة في كل حاجة انا ده كانوا هيطحنوني ده انا اركب دقن زي هاف كده واعيش بقى في مصر السريه الحريه يعني 10 امتار من دار ميريت ما وصلتش التحرير لسه